إذا ما علاقة عسر المياه بغسالة الأطباق؟ هذا هو الموضوع الثاني من المواضيع التي سنناقشها، اللي هو ما علاقة عسر المياه بغسالة الأطباق. كما نعلم أن غسالة الأطباق فيها كثير من المكونات التي يدخل فيها الماء، وأمامنا هنا نموذج قمت بإعداده لكم، اللي هو يبين لي دورة المياه داخل غسالة الأطباق. أنا بشوف في عندي خزان ماء، في عندي فلتر، في عندي مضخات، في عندي مرشات، في عندي مضخات أخرى لسحب المياه والذهاب بها إلى الصرف الصحي. بداية فلننظر هنا إلى الخزان الماء. خزان الماء الموجود عندي هون، الخزان مكون من حديد بتأثر في عسر المياه، وممكن يكون تكون فيه صدى، ممكن تراكم فيه الأملاح إلى آخره. لكن مشكلة الخزان هاي حلتها كثير من الشركات بأنها صنعت خزانات من الستانلس ستيل أو مواد لا تأثر بعسر المياه، أو إذا كان في تأثير بيكون تأثير خفيف. الشيء الثاني عندي المرشات أيضا تأثر بعسر المياه. المرشات فيها ثقوب صغيرة ممكن أن تتعرض للانسداد. أمامي هون إحدى المرشات أحضرت لكم، إذا تلاحظوا فيها ثقوب صغيرة. هذه المرشات ممكن تأثر هذه المرشات بالانسداد نتيجة عسر المياه. النقطة الثالثة والمهمة جدا اللي هي مشكلة التكون الرغوي. أكبر تأثير في غسالة الأطباق طبعا نتحدث للماء العسل هو تكون الرغاوي. الماء العسل يحد من تكون الرغاوي، وذلك بسبب اندماج على أو تراكم الأملاح اللي هي أملاح الكالسيوم وأملاح المغنيسيوم على السائل الخاص بالجلي، فتمنع من تكون الرغوي. بل لما تراكم عليه تمنعه من تكوين الرغوة من خلال ترسيبه ترسبه إلى قاع الإناء أو إلى القاع، فتمنعه من تكوين أي رغاوي. هذه النقطة الثالثة. النقطة الرابعة ممكن إنها تعمل عندي عسر مياه، يمكن يعمل عندي طبقات بيضاء على الأواني داخل غسالة الأطباق. البعض بيحكي عنها جير أو إلى آخره. هي طبقة بيضاء، وتحس إنه الأواني متسخة غير نظيفة، لم تخرج نظيفة من غسالة الأطباق. الآن كيف نحل هذه المشكلة؟ كيف نحل مشكلة إحنا مشكلة تكون أو مشكلة عسر المياه في غسالة الأطباق؟ نحل هذه المشكلة من خلال إضافة الملح هنا إلى الخزان الخاص بالمياه. طبعا هذا الملح يكون ملح خاص بغسالة الأطباق ويتكون من الصوديوم. هذا الملح متكون من الصوديوم. طبعا لما نضيف احنا الملح بهاي المنطقة يقوم الصوديوم بترسيب أملاح الكالسيوم وأملاح المغنيسيوم، وبالتالي يسهل على الفلتر هنا ايش؟ الامساك بها وعدم فتح مجال لها للمرور، فتعلق كلها وين؟ في داخل هذا الفلتر، ثم تتجه إلى باقي أجزاء غسالة الأطباق وتتم العملية بشكل سليم وسلس من دون أي مشاكل.